بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله मैं हाफिज कुरान बना रब के करम से उस्ताद तेरी मेहनत शफकत का समर है उस्ताद की उल्फत तो हमारी वो खताएं भरपूर मोहब्बत से वो हल्की सी सजाएं दिन भर की मुशक्कत तो कभी रोके दुआएं अल्लाह को महबूब हमारी अदाएं अल्लाह को महबूब हमारी अदाएं मैं हाफिज कुरान बना रब के करम से उस्ताद तेरी मेहनत शफकत का समर है उस्ताद की उल्फत तो हमारी वो खताएं भरपूर मोहब्बत से वो हल्की सी सजाएं दिन भर की मुशक्कत तो कभी रोके दुआएं
اللہ کو محبوب ہماری ادائے، اللہ کو محبوب ہماری ادائے۔ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ استاد کی الفت تو ہماری وہ خطائیں، بھرپور محبت سے وہ ہلکی سی سزائیں، دن بھر کی مشقت تو کبیروں کے دعائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائے، اللہ کو محبوب ہماری ادائے۔ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ استاد کی الفت تو ہماری وہ خطائیں، بھرپور محبت سے وہ ہلکی سی سزائیں، دن بھر کی مشقت تو کبیروں کے دعائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائے، اللہ کو محبوب ہماری ادائے۔